मस्जिद की तरफ जाने की दुआ। अल्लाहुम्मा इजअल फ़ी क़ल्बी नूरा, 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 व फ़ी लिसानी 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 नूरा, व फ़ी समई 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 नूरा, व फ़ी बसरी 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 नूरा, व मिन फ़ौक़ी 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 नूरा, व मिन तहती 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 नूरा, व अन यमीनी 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 नूरा, व अन शिमाली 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 नूरा, व मिन अमामी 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 नूरा, व मिन खल्फी नूरा, व मिन खल्फी नूरा, व मिन खल्फी नूरा,
ومن خلفي نورا ومن خلفي نورا واجعل في نفسي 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 نورا وأعظم لي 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 نورا وعظم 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 لي نورا واجعل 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 لي نورا واجعلني نورا واجعلني نورا واجعلني نورا واجعلني نورا واجعلني نورا اللهم أعطني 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 نورا واجعل في عصبي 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 نورا وفي لحمي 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 نورا وفي دمي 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 نورا وفي شعري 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 نورا
وفي بشري نورا وفي بشري نورا وفي بشري نورا وفي بشري نورا وفي بشري نورا اللهم اجعل لي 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 نورا في قبري ونورا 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 في عظامي في عظامي في عظامي في عظامي في عظامي وزدني نورا وزدني نورا وزدني نورا وهب لي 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 نورا على نور